السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ما حسيناش الحقيقة فرق ما بين البرازيل وما بين المغرب، ولهنا نعاودوا نقولوا اللي راي المغرب وصلت ال niveau نتاع le très très haut niveau، معناها top level نتاع العالم. تاو المغرب demi-finaliste كاس عالم واليوم تربح البرازيل، يعني راهو لازمنا نعرفوا فاش قاعدين نحكي، وتنتصر برا مقابله وديه، معناها راهو ذوما ما يفاتلكوش خاطر فما classement فيفا وفما ماهيش amoindrie. البرازيل bon au complet، مش au grand complet، ناقصه نيمار اللي هو blessé، لكن تقريبا l'équipe type. رافينيا مش موجود، فريد مش موجود. رافينيا، فريد ماهوش titulaire، رافينيا شوف عندهم المعوضين كي يلعب معناتها. قول البرازيل 80%. اللي كان يلعب رودريغو، يلعب معناتها فينيسيوس جونيور. فينيسيوس، وعندهم معناها اسمه l'attaquant تاع ارسنال مارتينيلي. لا لا، ما لعبش. ما جابرييل خيزوس، يا ربي، معناتها ذاك المهاجم، معناتها هذوما يلعبوا في فريق باش يهز championnat في البريمير ليج وهما معناتها des remplaçants، يعني ما نحكيوش. 80% من l'effectif اللي كان في المونديال. 80% من l'effectif كان في المونديال وكامله. المغرب كيف كيف، والمغرب البارح l'équipe type واضحه. ريت علاش انا ديما نحكي نقول يلزم l'équipe nationale نتاعنا نعرفوا شكونهم les 11 types نتاعنا. هاو المغرب نعرفوهم: سيس، اجيرد، حكيمي، مزراوي، امرابط وناحي. امرابط وناحي، بوفال، النصيري وزياش، معناها هذا l'équipe type. l'équipe d'Algérie كيف كيف. انا ماذا بيا وامنيتي نشوف المنتخب نتاع تونس عنده ossature وعنده اسامي ديما موجوده، مانيش نحكي راهو على الاصابات ولا نحكي. bon، دحمان l'axe. البارح لعبنا مع ليبيا. تو ماتش Coupe du monde بدلنا، في ال Coupe d'Afrique بدلنا، في اللي قبله بدلنا، ديما احنا شهلاله بداله نحن.